السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض القرص الفلاحي الطرية بالعجوة. أتمنى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو وقناتي على اليوتيوب وتفعلوا جرس التنبيه علشان يوصل لكم إشعار بكل جديد. كلنا بنحب ريحة المخبوزات وطعم المخبوزات في بيوتنا، علشان كده هنعمل مع بعض القرص الفلاحي الطرية بالعجوة في البيت بطريقة سهلة وبسيطة ونظيفة، وتكون حاجة مضمونة في ما انتي عاملاها في البيت. المقادير مع بعض: معانا حوالي 7 كيلو دقيق فاخر أو دقيق متعدد الاستعمالات أو دقيق للمخبوزات، ومعانا 3 معالق كبار من الخميره البيره. انا بحب المخبوزات الخميره البيره، او اللي عايز تستخدمي خميره فوريه اوكي. وعليها 3 معالق من السكر، ومعانا كيلو الا ربع من السمنه على الزيت، سمنه بلدي على زيت او اي سمنه نباتي على زيت. هنضيف عليهم 2 لتر ونص من الحليب او اللبن لغايه ما يدفوا مع بعض علشان الخميره ما تموتش مننا اما نيجي نضيفها. وهنحط عليهم معلقه كبيره هرميه حوالي 25 جرام من الملح، وهندوب الخميره بتاعتنا في السائل الدافي بتاعنا. هندوبها كويس جدا عشان ما تكلكعش معانا ما نيجي نضيف الدقيق، فعلشان كده الاحسن انت تدوبيها في السائل الاول وبعدين تضيفي الدقيق، لانك لو ضفت الدقيق وهي لسه مكلكعه او لسه حتت فمش هتديكي نتيجه كويسه ومش هتعرفي تدوبيها. عشان كده الاحسن ان احنا نضيفها في السائل الاول وندوبها كويس جدا وبعدين نضيف الدقيق بتاعنا. هنضيف الدقيق بتاعنا بالتدريج علشان نشوف كمية الدقيق المناسبة للسوائل اللي عندنا ديت، وكل ما نضيف الدقيق كل ما هيشرب السوائل الموجودة عندنا هنا ديت، فلازم نقلب من فوق لتحت ونضيف الدقيق بالتدريج زي ما انتم شايفين كده. نقلب من فوق لتحت، وزي ما انتم عارفين ان كميه الدقيق بتختلف من نوع للتاني، ونسبه استيعابها بتختلف من نوع، نسبه استيعابها للسوائل بتختلف من نوع للتاني، علشان كده نضيف الدقيق بالتدريج. وزي ما انتم شايفين لسه في سوائل عندنا اهيت، فمعنى كده ان اننا محتاجين دقيق، فهنزود دقيق. وطبعا في الوصفه دي انا استخدمت حوالي 6 كيلو ونص من الدقيق مش 7 كيلو كلهم. وزي ما انتم شايفين ان العجينه هنا عندنا لسه لينه جدا فمحتاجه دقيق برضو. هنقلب كويس الدقيق الموجود هنا عندنا. هنمسك بقى حته عجينه وننضف بيها الحله بتاعتنا كده كويس عشان ما يكونش فيها دقيق وتبقى الحله نظيفه. وكمان الدقيق اللي موجود تحت دوت هنقلب الدقيق كله في بعضه ونمسح برضو بحته عجينه كده علشان الدقيق كله يختلط مع بعضه، ونعجن بالشكل ده كده. طبعا عشان الكميه كبيره فمحتاجه مننا مجهود وعجين بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. بنقلب بايدينا كده علشان ايه؟ عشان ننضف ايدينا من العجين اللي فيها. وزي ما انتوا شايفين كده احنا النتيجه بتاعتنا عجينه ملساء ولينه في نفس الوقت فيها رطوبه، علشان كده هتدينا نتيجه كويسه جدا. فطبعا هنغطي العجين كويس بكيسه نظيفه عندك انت مخصصه للعجين، وتغطيه بقماشه برضو نظيفه بعد ما تحطي الكيسه، وتحطيه في مكان مظلم ودافي وتسيبيه يخمر. اما بالنسبه للحشو فانا هنا عندي عجوه، طبعا دي مش كل الكميه، انا استخدمت حوالي 2 كيلو. وطبعا لو انت عندك عجوه مفرزاها في الفريزر ممكن تستخدميها برضو، بس تكوني مفرزاها بالشكل ده كده. طبعا انا جبت العجوه وحطيتها في حله او في صينيه، وحطيت عليها معلقتين من السمنه وهرست فيها بشوكه او بايد هون نظيفه لغايه ما بقت معايا لينه جدا. ولو هي احتاجت حبه من اللبن او حبه من الميه بس تطريها بيها او عشان تقلبيها بيها، ممكن تضيفي لها لغايه ما تبقى لينه شويه كده، وبعدين انت تبداي تكوريها علشان تعرفي تحشي بيها العجينه. وهنقرص العجينه قد حجم البرتقانه البلدي كده، ونحط فيها كوره من العجوه ونبططها على الشكل اللي فوق اللي انتوا شايفينه ده المقفول كده بالايد، والحته الملساء بتبقى تحت زي ما انتوا شايفين كده. هنبطط العجينه الاول باطراف صوابعنا وبعد كده هنبططها ببطن ايدينا زي ما انتوا شايفين كده علشان نحصل على سمك رفيع حوالي نص سنتي. وطبعا بنفرد قماشه على صينيه وبعدين بنرص القرص بتاعتنا لغايه ما تخمر بالشكل. بعد القرص بقى ما خمرت هنبدا ان احنا نحطها في الفرن. طبعا الفرن بتاعنا نكون مسخنينه الاول، الفرن يكون سخن الاول، ونكون النار عاليه من تحت ومن فوق. ما ينفعش تخش على الفرن بارد، طبعا هتنشف منك ومش هتبقى حلوه خالص. زي ما انتوا شايفين اهي القرص بدات تتنفخ اهيت. ولو انتي مثلا
مش عايزه تسويها في الفرن البلدي، عندك فرن عادي بتاع البوتاجاز عادي، ممكن تسويها تحطيها في صاجان او في صواني وتدخليها الفرن برضو على درجه حراره عاليه، وفرن يكون مسخن قبلها برضو. يعني درجه حراره الفرن مثلا تكون 200 220 250 على درجه حراره فرنك، وتخش الفرن وتكون قريبه من الارضيه بتاعه الفرن من تحت، تكون هي قريبه على الشبكه مثلا اللي فوقيها ولا حاجه، وبرضو تكوني مشغله الشوايه معاها. هنا بقى طبعا القرص بتاخد لون من جنب، فلازم نديرها زي ما انتوا شايفين كده عشان تاخد لون من الجنب التاني، ونقربها للشروقه، الشروقه اللي هي النار على اليمين على الشمال على حسب يعني ايه كده. فتديريها كويس معاكي علشان تاخد لون من جميع الاتجاهات، وتكمل سواها برضو زي ما انتوا شايفين هنا كده بقى. هنا هنطلع اللي استوى ونسيب اللي ما استواش بقى يكمل سواه، ونحطه مكان اللي احنا طلعناه. طبعا قرص طريه وجميله، طبعا احنا عاملين بالعجوه وعاملين ساده. في بعض المناطق بيسموها البكاكين الفلاحي، وبعض المناطق بيسموها القرص الفلاحي. طبعا الشتا بيحب المخبوزات وبيحب الحاجات الجميله ديت. طبعا هكتب لكم بقى في صندوق الوصف مقادير الكيلو لو انتوا عايزين تعملوا كيلو، لان احنا عاملين كميه كبيره. اتمنى بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو لقناتي على اليوتيوب، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم اشعار بكل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.